الكارثة هذه. ايوا علاش اصرا؟ ولد بورحله اليوم الصباح لقاوه معلق في الشجرة تاع الزيتون. ماشي هو التالي، مازال بزاف يلحقوه. De toute façon حياتهم راهي ظلمه. امك راهي تخرج مع واحد من لامبيري. اطلق تبدلي مرتي، اطلقها. راك تشك فيا؟ ما تخرجش، ما تجي من برا. نخرج نهضر معاهم برك. ما جوش باش يهضروا. شنو رحت تدير عندهم؟ شنو رحت تدير عندهم؟ كان والو في هذه البلاد. روحوا لاسبانيا يا صاحبي. فتاة ما نطيقش نخلي ما وحدها. على بالك مول الدار عند محمد الصباح على خاطر دراهم الكرامي ما خلصتيهمش. هنا راك في داري، الا ما تسكمش روحك طبق. شنديرو دروك؟